السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم معنا في قناه شهيوات اشرف. هاد المره ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الشهيوه زوينه بزاف اللي هي البطبوط. هاد البطبوط ميني بطبوط كيجي زوين بزاف. بسم الله، غادي نبدا في المقادير. انا هنا عندي جبانيه كبيره، غادي نعبر بالجبانيه. غادي نجيب صفايه. اول حاجه عندي هنايا جبانيه نتاع الفينو، هكا يعني السميد الناعم كيكون رقيق بزاف. بسم الله، غندي جبانيه هكا. وغادي نجيب كذلك جبانيه نتاع الدقيق الابيض هكا، جبانيه هكا. ونزيد النصف ديال الجبانيه على حساب العائله. انا اليوم اختاريت نعبر لكم بالجبانيه هكا. وهاد ميني بطبوط على فكره انه واخا تجي الكميه زايده بامكاننا نخليوه في الفريغو، ما كيطرى ليه والو هكا. انا دابا غادي نضيف عليه معلقه كبيره نتاع الخميره معجونه، معلقه غامره على حسب الجو بارد. غادي نزيد نصف تاع المعلقه لان ما كانش غامره، نصف تاع الخميره نتاع العجينه. غادي نضيف ملعقه كبيره نتاع السكر سنيده، السكر حبيبات. وغادي نضيف ربع كاس نتاع الزيت، زيت نباتي، ربع كاس. نضيف القليل من الملح على حساب الذوق، يكون بعيد هكا على الخميره. نخلطوا المكونات هكا باليد ديالنا، يعني الا ما كنحسوا بهذاك الزيت اللي راه دخل لينا في الطحين هكا. نجيب شاصي وحده نتاع الخميره تاع الحلوه وغادي نضيفها، يعني كيبقى لكم الاختيار تضيفوها او ما تضيفوهاش. وغادي نجيب الماء دافي بسم الله ونبدا كنخلط هكا. انا هنا دابا من خلطته هكا كما كتشوفوا راه جاري، ما يعني الخليط جاري بزاف. غادي نخليه يتفاعل واحد شويه هكا، نخليه يتفاعل واحد شويه، واحد 5 دقائق، ونرجعوا ليه باش ندلكوه واحد 2 دقائق هكا. ودابا بعد ما مرت 5 دقائق كما كتشوفوا الخليط يعني تفاعل لينا، وتا ديك الخميره اللي درناها تفاعلت لينا هكا. يعني هذا البطبوط ما فيه حتى شي مجهود، سهل وسهل بزاف. انا هنا شنو غادي نضيف؟ غادي نجيب صفايه وغادي نضيف نصف نتاع الجبانيه على حساب ما يتجمع ليا الخليط هكا. نصف جبانيه تاع الدقيق الابيض هكا. كنبقاو نخلطو كيجينا هذا البطبوط زوين وزوين بزاف هكا هكا. غادي نضيف حتى الكميه اللي باقيه ليا، يعني في المجموع ضفت 2 جبابن نتاع الدقيق الابيض وجبانيه نتاع دقيق الفينو هكا. غادي نجمعو ونديرو في نفس الجبانيه يختمر ليا مزيان
ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يخمر. ودابا من بعد ما جمعتها كما كتشوفوا غادي نديرها في هاد الجبانيه، انا عندها الغطايه ديالها، غادي ندفيها في واحد المكان دافي ونخليها تختمر، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشكلوها وندوزو للحشوه اللي غادي نشكلوها ان شاء الله ونصايبوها مع بعضياتها. ودابا الحشوه على بركه الله. شنو غادي نسحق في هذه الحشوه؟ عندي هنايا مقلاة راني شاعله عليها، دايره فيها واحد 3 المعالق نتاع الزيت. هنا عندي بصله مقطعه رقيقه بزاف، بصله وحده تكون متوسطه ما تكونش كبيره بزاف هكا. هي كندوزها في الزيت هكا. غادي نضيف قليل من الملح هكا، الملح غير نضيفو باليد ديالي باش كنعرف الكميه اللي ضفت هكا. غير شويه كتسيطا لينا هكا. وغادي نضيف الكبده نتاع الدجاج، انا ما كنضيفهاش في الفريكو نهائيا، غير كنجيبها كنديرها جديده. وتا الا قدر الله وضفناها درناها في الفريكو، اول حاجه نقطعوها ونغليوها بشويه نتاع الملح والفلفل الاسود، نضيفها هكا. نضيفها حتى كتشخر. هنا عندي الصدر نتاع الدجاج هكا تقريبا واحد 300 غرام حتى هو، غادي نضيفو على هاد الكبده، هو مقطع مربعات صغارين. بس لا حاجه امك هيبقى
طيب ودابا من بعد هاد الكبده وهاد الصدر نتاع الدجاج نشفروا لينا، شنو نضيفوا لهم معلقه نتاع الكمون، معلقه صغيره، هنايا عندي معلقه كبيره غادي نضيف هكا، نضيف قليل من الصبر اليابس مطحون، السودانيه غبره يعني على حسب الذوق، حاره، والملح رحنا ضفناه في الملح. كيجي هذا الكبده كتجي على شكل الشوا هكا، يعني هاد التوابل كنضيفوهم حتى للاخر باش كيبقى النسمه ديالهم. ودابا ديالنا من بعد ما وجدت الحشوه ديالنا غندوزو نشوفو البطبوط كما كتشوفوا تبارك الله خمر هكا، نحيدو منو الهواء هكا على طاوله العمل هكا هكا، نقطعهم على 3 نشكلهم هكا، نجيب شويه نتاع الطحين تاع الفينو هكا، نديروهم هكا دوائر ونخليوهم يرتاحوا هكا. ودابا غادي ندوزو نبسطوها بالدلاك ها، قليل من الطحين تاع الفينو، ونبدا نبسطهم بالدلاك حتى كنتحصل على الشكل اللي انا راني بغياه، السمك ديالو السمك الرقيق شويه هكا. ودابا من بعد ما نفصل يعني العجينه كما كتشوفوا السمك ديالها كيبقى رقيق بزاف، انا هنايا عندي غطايه على شكل دائره وغادي نشدها هكا كما كتشوفوا، وغادي نحاول ندور على العجين ديالي او الكميه ديالي كامله هكا بهذا الشكل هذا. ودابا البطبوط ديالنا من بعد ما سالينا كله يعني شكلناه بهذا يعني ميني بطبوط صغيور، درت مقلاه اللي كتكون خفيفه ما كتكونش المقلاه ثقيله، وكنبداو نصايبوه بحال هذا الشكل كما كتشوفوا كيبدا يتنفخ، كنقلبوه من حين لحين ما كنخليوش حتى كيتحمر كله عاد كنقلبوه. هذه هي الطريقه ديالو، كيجي منفوخ وكيجي مهوي من الداخل كما كتشوفوا كيتنفخ بهذا الشكل هذا هكا. ودابا بعد ما وجد الميني بطبوط ديالنا وجدت الحشوه، انا ضفت لها هنايا الخس والبصله، مقطعه عفوا طرونشيات رقيقه، يعني ملي كنكونوا نقطعوها كيبان الموس منشق منها، يعني رقيقه ورقيقه بزاف، وهذا كيبقى اختياري لحساب كل سيده. دابا كما كتشوفوا البطبوط ديالنا ناجح 100%، منين كنفتحوه من الداخل كما كتشوفوا كيجي مهوي هكا. انا دابا غادي نبدا ان شاء الله نعمر الحشو. شنو غادي ندير؟ غادي نضيف هنا الخس هكا، وقليل من البصل هكا، ونضيف الحشوه ديالي هكا،
يعني كتجي مخلطه بالكبيدات والصدر نتاع الدجاج، كتجي زوينه بزاف ورائعه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها لوليداتكم. هكا نضيف هكا البصل حتى هو هكا دوائر، هكا. وكنستمر الحشوه ديالي نعمرها كامله، ونتلاقاو في التقديم ان شاء الله. ودابا كما كتشوفوا التقديم ديالي هذا هو، من بعد ما ضفت عليه البصله والخس كيجي بهذا الشكل، كيجي انيق وكيجي زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتدعموني وشاركوا لي في القناه، وخليوا لي التعليقات ديالكم الزوينه. كنتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تعجبكم، وكنقدمها لكم بالصحه والراحه ان شاء الله.